السلام عليكم متابعي قناة HD فيلم الكرام. الشيء الوحيد الثابت في الحياة هو التغيير المستمر. وقبل ما نبدأ، لو بتحب أفلام الفنون القتالية والانتقام وأفلام الحركة والأكشن، يبقى تدخل لقناتنا الجديدة HD أكشن. هينزل عليها كل يوم فيلم بأسلوب حماسي. هتلاقوا رابط القناة في الوصف أو على الشاشة. يلا يا أساطير، هنستناكم هناك عن أكشنها. وبيبدأ مسلسلنا النهاردة في منتجع أسباني بالألفينيات، وبنشوف مجموعة من الأصدقاء وهم رايحين يقضوا الأجازة في المنتجع مع زوجاتهم وأولادهم. وبنشوف جو وهي أم وشرطية سابقة مع جيسون زوجها، ومعاهم أولادهم كيم وآدم. وبتطلب جو من زوجها ياخد الأولاد لحمام السباحة لأنها محتاجة ترتاح لوحدها في الغرفة. وفي غرفة تانية بنشوف صديقتها مريم دكتورة الطوارئ، وهي بتقول لزوجها بن إنها مش هتروح معاه لحمام السباحة وهتروح للألعاب المائية لوحدها. وفي الغرفة الأخيرة بنشوف صديق جيسون وهو تشينار مع زوجته أبها وأولادهم، وبتقول له زوجته إنه هو اللي بيهتم بكل حاجة وإنها من غيره ما تعرفش إنها تتعامل. فبيقول لها إن مسؤوليته هي راحتهم. وبعدها بينزلوا لحمام السباحة، وبيتكلم بن مع أبها عن إنه ما كانش حابب إنه يقضي أجازته في منتجع، وإنه كان بيفضل إنه يقضي أجازته مع زوجته بهدوء في بيتهم. فبتضحك أبها وبتقول له إن جو هي السبب في إنهم يقضوا كل أجازتهم في المنتجع. وبتبص حواليها ومش بتلاقي جو عند حمام السباحة، فبتسأل بن إذا كان شاف جو، فبيقول لها إنها في غرفتها وإنها وجيسون لسه متخاصمين. فبتقول له أبها إنها هتروح للاستقبال علشان تغير بطاقة الغرفة لأن فيها مشكلة، وبعدها هتروح وهتتكلم مع جو. وفي الوقت ده بنشوف آيكر وهو واحد من العاملين في المنتجع وهو ماسك موبايله وبيبان عليه التوتر. وبتشوفه كارمن مديرة العاملين بالمنتجع وبتحذره إنها هتخصم منه لو شافت معاه موبايله وهو بيشتغل. وبتبقى جو مستجمة في بلكونة الغرفة وبتبعت رسائل وصورها لشخص مجهول، وبيبان إنها مرتبطة بشخص تاني. وبتروح أمارة بنت جو الكبيرة مع زوجها السابق لحمام السباحة وبتشاور لمامتها. وفي الوقت ده بتوصل مريم للألعاب المائية وبيقول لها المدرب إنه هيساعدها في التمارين. وفجأة وهو بيكلمها بتتصدم مريم لما بتسمع صوت إطلاق رصاص وبيتقتل المدرب قدامها. وبتتوالى طلقات الرصاص وبيتقتل كتير من السياح، وبيصرخوا الباقي وهم بيجروا بأولادهم من إطلاق الرصاص العشوائي. وبترمي جو موبايلها وبتبص على اللي بيحصل بذهول وبتجري علشان تلحق أولادها. وبتخاف أبها وبترجع للفندق وبتستخبى تحت ترابيزة. وبتستخبى أمارة ورا مجموعة من الكراسي عند حمام السباحة وهي منهارة من الخوف. وبياخد بين وجيسون الأولاد وبيهربوا بيهم ناحية الفندق. وبياخد تشينار الأولاد وبيستخبوا في مخزن من مخازن الفندق. وبيقلق جيسون على ابنه وزوجته وبيقول لبن ياخد الأولاد اللي معاه ويطلعهم بره المنتجع، وبيقول له إنه هيرجع علشان يدور على الباقي. وفي الوقت ده بتسمع مريم صوت كارمن وهي بتستغيث علشان بيلار بنت عمها وزميلتها في الفندق اتصابت برصاصة في صدرها. فبتقول لها مريم إنها دكتورة وهتساعدها. وبتنادي كارمن على آيكر علشان يساعدهم وبيسحبوها للمطبخ. وبيقفلوا العاملين في المطبخ باب المطبخ عليهم وبيساعدوا مريم في إسعاف بيلار. وفي الوقت ده بيبقى ماسيو مدير أمن الفندق بيحاول يهرب أكتر عدد من النزلاء بره المنتجع. وبيشوف جو اللي بتحاول تسأله عن عيلتها وأصدقائها لكنه بيخرجها مع باقي النزلاء وبيقفل عليها الباب. وبتفتكر جو الليلة اللي فاتت لما كانت هي وزوجها وأصدقائهم قاعدين مع شخص بيدعي إنه بيقدر يخمن وظيفة كل واحد فيهم. ولما بيخمن إنها ضابطة شرطة بتفرح وبتقول له إنها كانت ضابطة شرطة. فوقتها بيقاطعهم زوجها وبيسخر منها وبيقول له إنها بتنشر بين الناس إنها استقالت من الشرطة علشان تهتم بالأولاد، لكنها في الحقيقة شرطية فاشلة. فبتتصدم جو من كلامه وبتتضايق منه ومن إهانته ليها. وبعدها بيحاول يعتذر لها لكنها بتقول له إنه شخصية أنانية ومش بيهتم غير بنفسه. وبتقول له إنها عاوزة ترجع للشرطة. فبيتفاجئ وبيقول لها إنها ما تنفعش تاخد قرار زي ده لوحدها. فبتقول له إنها قابلت بول زوجها السابق وضابط الشرطة وإنها طلبت منه يقدم لها طلب للرجوع للشرطة. فبيتعصب عليها وبيقول لها إنها مش من حقها تقابل طليقها وتاخد قرار برجوعها لشغلها من غير ما تاخد رأيه، وبيسيبها وبيمشي. وبنرجع لليوم الحالي وبنلاقي إن أمارة بتحاول تتصل بمامتها وبتستنجد بيها، لكن جو بتبقى سابت تليفونها في الغرفة وقت ضرب النار. وفي الوقت ده بترجع جو وبتشوف ماسيو وبتقول له إنها شرطية، وبتسأله إمتى هيوصلوا فريق الإنقاذ. فبيقول لها إنهم هيوصلوا بالهليكوبتر خلال نص ساعة علشان جزيرتهم بعيدة عن المدينة. فبتقول له إنهم لازم يتحركوا وينقذوا اللي يقدروا عليه. وبتقول له إنها شافت اللي كانوا بيضربوا النار وإنهم كانوا 2 مسلحين. وبتقول له إنها بتقدر تستخدم السلاح. وفي الوقت ده بيرجع جيسون علشان يدور على باقي الأولاد عند حمام السباحة ومش بيلاقي أي حد وبيرجع. وبتشوفه أمارة وبتحاول إنها تناديه لكنه مش بيسمعها فبتجري وراه. وبيرجع جيسون لغرفته وبيدور على زوجته وبيقدر
بين انه يهرب بالاولاد كيم وسوني، وبيقول لهم يكملوا طريقهم ورا باقي النزلاء، فبيمشوا بيسيبوه وبيروح يساعد باقي الناس. وفي الوقت ده بتبقى جو بتمر من عند الاستقبال، فبتشوفها ابها وبتنادي عليها وبتسالها عن الاولاد، لكن جو بتبقى مش عارفه حاجه. وبتاخد جو موبايل ابها وبتكلم زوجها وبتطمنه عليها، وبيقول لها ان كيم وسوني مع بين بره المنتجع، وان ابنهم ادم وباقي الاولاد مع تشينار وهو مش عارف مكانه. فبتقلق وبتساله عن بنتها امارا، فبيقول لها انه ما شافهاش، فبتطلب منه يفتح موبايلها ويتاكد اذا كانت بنتها اتصلت بيها ولا لا، وبتديه الباسورد بتاع موبايلها وبتقول له ياخد موبايلها معاه ويحاول يهرب بره المنتجع. وبتنتهي المكالمه وبتطمن جو ابها على الاولاد وبتقول لها انها لازم تهرب من هنا، فبتقول لها ابها انها خايفه. وفي الوقت ده بيوصل ماسيو وبيقول لابها تروح تستخبى مع موظفين الاستقبال، وبيقول لجو انهم لازم يوصلوا لمكتبه علشان يجيبوا منه البنادق اللي هيدافعوا بيها عن نفسهم ضد الارهابيين. وبيوصل بين للشاطئ لكنه بيتصدم لما مش بيلاقي الاولاد، فبيقلق وبيجري يدور عليهم. وبيوصلوا جو وماسيو لغرفه مكتبه وبيشوفوا كاميرات المراقبه، وبتوصل ابها للمطبخ وبتترجاهم يدخلوها، وبتسمعها مريم وبتدخلها وبتقول لها انهم لازم يصبروا لحد ما يوصلوا فريق الانقاذ. فبتحاول ابها انها تتصل بزوجها اللي بيبقى نسي موبايله عند حمام السباحه وقت اطلاق النار، ولما مش بتلاقيه بيرد بتقلق، فبيقول لها الطباخ انها ما تتصلش بزوجها علشان لو كان مستخبي فان صوت الموبايل هيكشف مكانه للارهابيين وهيقتلوه. وفي الوقت نفسه بيشوف تشينار ريكي وهو واحد من الارهابيين، وهو بيقرب من المكان اللي مستخبي فيه مع الاولاد، فبيقلق عليهم. وفي الوقت ده بتشوف جو بنتها في كاميرات المراقبه وبتعرف من ماسيو انها قرب المطعم، فبتاخد بندقيتها وبتروح علشان تجيب بنتها. وبيفتح جيسون موبايل زوجته وبيتصدم من الرسائل والصور اللي بيلاقيها بتبعتها لصديق عمره تشينار. وفي الوقت ده لما بيشوف تشينار ان ريكي بيقرب فبيسلم نفسه ليه علشان يحمي الاولاد، وفجاه بيهجم على ريكي وبيتخانقوا على المسدس، وبيصرخ تشينار في الاولاد وبيطلب منهم يجروا ويهربوا، فبيهربوا وبيحاول ياخد المسدس من ريكي، فبتطلع رصاصه وبتقتل تشينار. في الوقت اللي بيتصل بيه جيسون وبيسيب له رساله انه اتصدم فيه وانه مش مصدق انه ازاي صديق عمره يخونه، وبيقول له انه بيتمنى ان الارهابيين يقتلوه. وبيبان على ريكي الاحساس بالذنب لقتل الاب قدام اولاده، وبيشوف ريكي ابن تشينار وبيبص له هو حاسس بالذنب ومش بيقتله، بيسيبه وبيهرب. وبيروح ريكي ناحيه المطعم وبيشوف امارا من بعيد، فبيروح ناحيتها في الوقت اللي بتظهر فيه جو وبتهدده انه يسيب مسدسه، لكنه بيضرب عليها النار. وبتفتكر جو انها هي صاحبه فكره الاجازه في المنتجع، وان هي اللي اختارت المنتجع، وبعتت رساله لتشينار وقالت له على اختيارها، وهو كان موافق لانه هيقضي الاجازه وهي جنبه. وقبل الحادثه بيوم بنشوف قدام المنتجع على شاطئ البحر ريكي وهو قاعد مع بيدرو وهو اخوه الكبير، وبيقول له بيدرو انهم كانوا شغالين في الفندق لكنهم عاملوهم بطريقه وحشه وطردوهم، وانهم لازم ياخدوا حقهم منهم. وبيقول له ان ايكر صاحبهم هيساعدهم وهيديهم مفتاح الباب الخلفي للفندق، وبيقول لاخوه انه لازم يساعده زي ما هو رباه بعد دخول باباهم للسجن. فبيضطر ريكي انه يوافق انه يساعد اخوه، وبيبان على ريكي انه مش موافق على اللي هيعمله اخوه، لكنه بيروح وبيقابل ايكر اللي بيديله مفتاح الباب الخلفي للفندق. وفي الوقت ده بيشوف ريكي امارا واختها اللي بيتقفل عليهم الباب، فبيساعدهم ريكي وبيفتح الباب ليهم، فبتشكره امارا وبتدخل. وفي اليوم الحالي لما بيضرب ريكي النار على جو مش بيصيبها، وبيظهر ماسيو بيضرب عليه النار فبيهرب، وبيسمعهم بيدرو وبيضرب عليهم نار من فوق الفندق، فبياخد ماسيو جو وبيدخلها للفندق، ومش بتقدر انها تاخد بنتها، فبتصرخ فيها وبتأمرها انها تهرب. فبتجري امارا ناحيه الفندق وبتحاول انها تلاقي مخرج، وبيبعت ريكي رساله لاخوه بيقول له انهم معاهم اسلحه زيهم، وبيساله عن انهم هيستمروا في خطتهم ولا لا، فبيقول له اخوه انهم هيستمروا في خطتهم للنهايه. وبيتعصب ماسيو على جو وبيقول لها انهم في حاله طوارئ وبيواجهوا ارهابيين، وانها كان المفروض تضرب عليه النار، وانها لازم تقتله قبل ما يقتلها. فبتعتذر له وبتقول له انه على حق، لكنها كانت خايفه على بنتها وما فكرتش بطريقه سليمه، وبتساله عن اذا كان يعرف طريق امان للخروج بره المنتجع، فبيقول لها انه يعرف، فبتقول له انهم لازم يهربوا اكبر عدد من الموجودين في الفندق لبره المنتجع، فبيوافقها وبيبتدوا انهم يدوروا على الموجودين جوه الغرف. وفي المطبخ بتبقى مريم بتساعد بيلارا والمصابين، وبتشجع ابها على انها تستحمل وبتطمنها انهم هيعدوا من الموقف بسلام. وبتشوف ايكر وهو ماسك سكينه ومتوتر، فبتروح علشان تطمنه، فبيكلمها بالاسباني وبيقول لها انه ما كانش يعرف ان كل ده هيحصل، وانه ما كانش عاوز ان اي حد يتاذي، فمش بتفهمه وبتطمنه وبتاخد منه السكينه. وفي الوقت ده بيوصلوا الاولاد لجو، فبتاخدهم وبتهربهم لبره المنتجع، وبتقول لهم انهم يكملوا طريقهم للشاطئ وانها هتحصلهم بعدين، وبترجع لماسيو. وبيوصلوا الاولاد لبين عند الشاطئ، فبيفرح وبيحضنهم، لكنه بيبقى قلقان على كيم وسوني. وبتوصل جو للمخازن مع ماسيو وبتنهار من العياط لما
لما بتشوف جثة تشينار وبتحس بالذنب وبتفتكر حبه ليها وإنها هي اللي اقترحت عليه إنهم يروحوا في أجازة مع بعض وإنه وافق علشان يبقى جنبها. وبيشوف ماسيو انهيارها فبياخدها بعيد عن جثته وبيواسيها، فبتقول له إنه صديق زوجها المقرب وإن علاقتهم معقدة، فبيقول لها إنه مش هيلومها لو سابته وهربت بره المنتجع، فبتقول له إنها شرطية وإنها مش هتسيبه، فبيقول لها إن هو كمان قلقان على زوجته اللي بتشتغل معاه في الفندق، فبتعتذر له جو بتقول له إنها أنانية وما فكرتش غير في نفسها وعيلتها، لكنه بيقول لها إنها شجاعة وإنها كان ممكن إنها تهرب مع أولادها لكنها رجعت علشان تساعده في إنهم يهربوا باقي النزلاء، فبتتشجع جو بتقول له إنها مستعدة تكمل وبتقوم معاه. وفي الوقت ده بتنهار أمارة ومش بتلاقي مهرب من الفندق، وبتلاقي بنت بتجري وهي بتصرخ من الرعب، فبتخاف وبتجري على الحمام وبتقفل على نفسها لكنها بتخاف إنهم يدوروا في الحمام، فبتسيب الباب مفتوح وبتسمع حركة بره الباب، وبعدها بتشوف بركة دم قدامها فبتفتح الباب وبتلاقي إن البنت اللي كانت بتصرخ اتقتلت، فبتنهار أمارة من الخوف وبتترجف لما بتلاقي قدامها ريكي ومعاه المسدس، فبترفع ايديها وبينهار هو وبيقعد قدامها، فبتقول له إنها عارفاه وإن شكله شخص طيب، وبتقول له إنه مش معنى إنه اتورط في الجرايم إنه يكمل، فبيطلب منها إنها تسكت لكنها مش بتقدر إنها تسكت، وبتحاول إنها تقنعه إنه يسيبها وإنه يتراجع عن الجريمة، فمش بيقدر إنه يتحمل وبيصرخ فيها، فبتفكره هيقتلها فبتحط راسها على الأرض، وبعدها بتتفاجئ بإنه خرج وسابها تعيش. وفي الوقت ده بيبقى بيدرو بيلف الغرف علشان يقتل النزلاء، وبتلف جو مع ماسيو الغرف علشان يهربوا النزلاء، وبيسمع جيسون صوت بره غرفته، ولما بيفتح بيلاقيه بيدرو فبيخاف وبيقفل الباب، فبيسمع بيدرو صوت الباب وبيروح يفتح الغرفة، فبيحاول جيسون انه ينط من البلكونة بتاعته للبلكونة اللي تحت لكن ايده بتفلت وبيقع من البلكونة، ولما بيشوفه بيدرو وقع ومات بيخرج من الغرفة، وبعدها بيشوف نزيلة مع طفلها فبيسيبها تهرب ومش بيقتلها. وفي المطبخ بيتفق الطباخين انهم مش هيفضلوا محبوسين مستنيين الارهابيين انهم يوصلوا لهم ويقتلوهم، وبيقرروا انهم هيخرجوا من المطبخ ويهربوا، فبتقول مريم لكارمن انهم مش هيقدروا انهم يهربوا بيبيلار، فبتقول لها كارمن انها مش هتقدر انها تمنعهم، وفي الوقت نفسه بتقدر جو انها تهرب مجموعة من النزلاء، ووقتها بيشوفها ريكي وبيروح وراها. وفي المطبخ بيبعت ايكر رسالة لبيدرو وبيقول له انه في المطبخ وانهم بيعملوا خطة للهروب، فبيقول له بيدرو انه هيجيله. وفي الوقت ده بيقدر ريكي انه يصيب ماثيو بطلقة في بطنه، فبتسمعه جو اللي بتكون بتهرب مجموعة تانية من النزلاء وبترجع له وبتسند ماثيو وبتوديه لأقرب غرفة، فبيقول لها انه شاف اللي ضربه بالنار وان اسمه هو ريكي، وانه هو واخوه بيدرو كانوا شغالين في الفندق وانهم اتطردوا بسبب اتهامهم بالسرقة، وبيقول لها انهم يعرفوا مداخل ومخارج الفندق كويس، وبيطلب منها انها تهرب بسرعة، فبتقول له انها هتجيب له مساعدة وهترجع له. وفي المطبخ اول ما بيخرج الطباخين بيقتلهم بيدرو وبيثبت الباقيين، وبيسمعوا في الوقت ده صوت هليكوبتر الانقاذ، وفي اللحظة دي بتشوف جو بنتها وبتشاور لها، فبيشوفهم ريكي وبيروح ليهم، فبتاخد جو بنتها وبتجري بيها، وبيجري وراهم ريكي فبيطلعوا لسطح الفندق، وبتوجه جو بندقيتها في اتجاه الباب، وبيدخل ريكي وبتطلب منه جو انه يسيب مسدسه لكنه مش بيسيبه، فبتضرب عليه النار فبيموت، وبتنهار وبتقع البندقية من ايديها وبتحضن بنتها. وفي الوقت ده بيوصل فريق الانقاذ وبينتشر وبيدخل على صوت ضرب النار، فبتقول لهم انها مش مسلحة. وفي المطبخ بيقول بيدرو لكارمن والموظفين انه هينتقم منهم وهيقتلهم كلهم، وبيروح ناحية ايكر وبيقول له انه هو الوحيد الكويس اللي فيهم، وبيطلب منه انه يهرب، فبيجري ايكر، وبعدها بيؤمر بيدرو كارمن انها تيجي وتنزل على ركبتها قدامه، وبتبقى منهارة من الخوف، فبيقول لها انها بتحب دور المديرة وانها تدي الاوامر، وبيقول لها انها كانت معتقدة ان هو واخوه عبارة عن 2 اغبياء، وانها كانت طول الوقت بتديهم اوامر وبتتكبر عليهم، وبيقول لها ان ده الوقت اللي هتدفع فيه ثمن اللي عملته فيهم، وبيبقى هيضرب عليها النار ويقتلها. وفي اللحظة دي بتشوف ابها فريق الانقاذ على باب المطبخ، فبتشتت بيدرو وبتناديه، فبيروح لها وبيرفع مسدسه ناحيتها وبيبقى هيقتلها، فبيضربوا فريق الانقاذ بالنار وبيقتله وبيقع ميت قدامها، وبنتفاجئ بان جيسون لسه حي، وبتوصل جو بنتها لباب الخروج وبتقول لها انها لازم ترجع وتساعد ماسيو. وفي الوقت ده بتوصل مريم لزوجها، وبتوصل ابها لاولادها ومش بتلاقي ابنها الصغير سوني، وبتسأل عليه، فبيعتذر ليها بين بان سوني وكيم تاهوا منه وانه مش لاقيهم، فبتنهار ابها وبيقول لهم فريق الانقاذ انهم لازم يركبوا الاتوبيسات اللي هتنقلهم لفندق تاني. وفي غرفة ايكر بيفوق ماسيو وبيشوف ايكر، فبيطلب منه انه يساعده لكنه بيتفاجئ بايكر بيلم حاجاته وبيمسك سكينة في ايده، وبيقول له انه هيتسجن بسبب انه ساعدهم لكنه مش ذنبه لانه ما كانش عارف اللي هيعملوه. فبيتصدم ماسيو من اللي بيسمعه، وبتوصل جو بتشوف ايكر وهو ماسك السكينة، فبتقول له انها عاوزة انها تساعد ماسيو، وبتقول له انها هتسيبه يمشي، فبيسيبهم ايكر وبيهرب، لكن ماسيو بيقول لها انها لازم
تاخد البندقية وتجري وراه وتقبض عليه، فبتاخد البندقية وبتجري وراه وبيوصل بين زوجته وأبها والأولاد للأتوبيس، وبيحس بالذنب لأن الأولاد تاهوا منه، فبيقول لزوجته إنه هيرجع يدور على الأولاد. وبعدها بيشوف أمارا وبيطلب منها تساعده وتدور معاه على أختها كيم وسوني، فبتقول له إنها هتدور في القرية، وبيقول لها إنه هيرجع للفندق يدور عليهم. وفعلا بتلاقي أمارا الأولاد في القرية، وبيرجع بين للفندق في نفس الوقت اللي بيخرج فيه آيكر ووراه جو، وبتطلب جو من آيكر إنه يسيب السكينة في الوقت اللي بيظهر فيه بن، فبتطلب من بن إنه يبعد، لكنه بيحاول إنه يساعدها، فبيطعنه آيكر بالسكينة وبيقتله في الوقت اللي بتيجي فيه الشرطة وبتقبض عليه. وبتنهار جو لما بتلاقي إن بن بيموت بين إيديها. وبعد أيام بتحضر جو جنازة تشينار وهي منهارة من العياط، وفي نفس الوقت بتروح مريم لمكانها المفضل مع بن، وبتفتكر حبهم لبعض واهتمامه وحنيته معاها، وبتحس بالحزن لفراقه. وبعدها بنشوف إن جيسون اتصاب بإعاقة نتيجة كسر في الرقبة والظهر، وبتروح جو تزوره وبتقول له إنه قدامه أسبوع وهيخرج من المستشفى، فبيقول لها إنه لو مات هو وأبها كان الطريق فاضي ليها مع تشينار، فبتحس جو بالذنب وبتفهم إنه شاف رسايلها مع تشينار. وبعدها بتسيبه وبتروح لمحطة البنزين، وهناك بتشوف صورها على صفحات الجرايد بإنها البطلة اللي أنقذت الكثير من النزلاء، فبتفتكر إنها قتلت ريكي، فبتتعصب وبتقطع كل الجرايد. فبيكونوا هيطلبوا لها الشرطة، فبتديهم رقم بول زوجها السابق، فبيتصلوا بيه وبيجي يدفع ثمن الخسائر اللي عملتها. فبتقول له إنها مش بطلة، وإنها قتلت شاب صغير، وإنها هي السبب في إنهم راحوا للمنتجع ده، وإنها هي اللي اختارته. فبيقول لها إنها شجاعة وقدرت إنها تنقذ أرواح ناس كتير بما فيهم بنتهم أمارا. وتاني يوم بتسمع جو في الأخبار إن ريكي وبيدرو باباهم بيقضي عقوبة السجن بسبب إنه قتل مامتهم، وكان عمرهم 10 و12 سنة. فبتتعاطف معاهم جو وبتحس بالذنب أكتر لإنها قتلت ريكي. وفي الوقت ده بتقول لها أمارا إنها هتروح مع مريم علشان يواسوا أبها، لإنها استلمت من الشرطة متعلقات تشينار، وبتقول لمامتها إنها لازم تروح وتواسي أبها، فبتوعدها مامتها إنها هتروح ليها قريب. فبتسيبها أمارا وبتمشي. وفي بيت تشينار بتطلب أبها من مريم إنها تاخد موبايل تشينار وتفتحه وتلغي منه كل الذكريات اللي هتلاقيها، وبتطلب منها تلغي كل الصور اللي بينهم وبين بعض لإنها مش قادرة إنها تشوفهم. فبتتعاطف معاها مريم وبتفتح الموبايل. وفي الوقت ده بيروح بول يزور جو، وبيقول لها إنهم بيعرضوا عليها في الشرطة إنها ترجع لوظيفتها كشرطية. وفي اللحظة اللي بتفتح فيها مريم موبايل تشينار بتتفاجئ بالرسائل والصور اللي بينه وبين جو، وبتتصدم ومش بتحس بدخول أمارا للغرفة. وبتشوف أمارا صور مامتها، فبتتصدم إن في علاقة بين مامتها وبين تشينار، وبتسمعهم أبها وبتتصدم من اللي بتسمعه. وبتخرج أمارا وبتجري على مامتها وبتقول لها إنها اكتشفت علاقتها بتشينار، فبتقول لها مامتها إنها مش على علاقة بيه، وبتحاول تبسط لها الموضوع وبتقول لها إنه كان عبارة عن تبادل صور واهتمام فقط مش أكتر. وبتحاول تقنعها إن زوجها السبب لأنه ما كانش مهتم بتفاصيلها عكس تشينار اللي كان بيهتم بيها دايما. لكن أمارا بتقول لها مهما قالت فده اسمه خيانة. وبتفاجئها وبتقول لها إن مريم وأبها عرفوا وشافوا الصور والرسائل، فبتتأكد جو إن مفيش مفر من موقفها وإنها اتكشفت. فبتروح لأبها وبتعتذر لها وبتقول لها إنها كانت أنانية وما فكرتش غير في نفسها، لكن أبها ما بتكونش قادرة تسامحها لأنها السبب في قلب حياتها كلها. وبتقول لها إنها بسببها بقت أرملة ومسؤولة عن 3 أطفال أيتام لوحدها. فبتقاطعهم مريم وبتقول لهم إنها كانت دايما مشغولة عن زوجها، لدرجة إن آخر مرة تشوفه كانت مشغولة بالألعاب المائية وما فكرتش تقضي وقت معاه. وبيحسوا بالحزن كلهم. وتاني يوم بيرجع جيسون للبيت، وبتبقى جو جهزت البيت حسب احتياجاته، لكنه بيفضل صامت طول الوقت. فبتحاول جو تعبر له عن ندمها وبتقول له بالرغم من كل اللي عدوا بيه لكنها هتفضل جنبه على امل انه يسامحها وهتفضل معاه طول عمرها، فبيشكرها. وبعدها بيومين بتجهز جو نفسها علشان تروح تستلم ميدالية الشجاعة، وبتروح مع اسرتها. وهناك بتتكلم عن اللي حصل ليهم، وبتقول انها ما تستحقش تاخد لقب البطولة والشجاعة لانها قتلت ريكي علشان خافت على حياتها وحياة بنتها. وبتقول انها في اليوم ده خسرت اصدقاء اعزاء عليها وهم بين وتشينار. وبتقول ان اللي يستحقوا لقب البطولة كتير غيرها، زي مريم وابها اللي فقدوا ازواجهم في اليوم ده، وزي ماسيو اللي وقف بشجاعة مع الناس رغم انه ما كانش يعرف مصير زوجته ايه، وزي زوجها المجبور انه يعيش مع صدمات نفسية طول حياته. وبتقول انها هتقبل الميدالية بالنيابة عن كل الابطال دول مش علشانها. وبعد الاحتفال بترجع للبيت وبتتكلم مع مريم وبتقول لها انها قررت انها هترجع للشرطة، فبتشجعها مريم على قرارها. وبتقول لها مريم ان اكتر حاجة هي حزينة عليها انها ما كانتش مع زوجها وقت ما مات، فبتواسيها جو. وبعدها بول بيهني جو على رجوعها للشرطة، ووقتها بتبص جو على تجمع عيلتها واصحابها وبتحمد ربنا على نعمة الاهل والاصحاب وعلى الحياة العادية الهادية. وبنشوف ماسيو بيحمد ربنا على
على نعمة وجوده مع زوجته وأولاده. وبكده بينتهي مسلسلنا النهاردة. ما تنساش تدعمنا بلايك وتكتب لنا رأيك في كومنت علشان توصل لك كل ملخصات HD فيلم.